رسالة لصاحب جلالة الملك. الله يحفظك يا سيدنا، إلا ما نشوف من حالي. الله يحفظك يا سيدنا، أنا ما غير حقق، ما بغيت والو، بغيت غيركم، غير السلطات العليا والسي عبد النباوي والسي الداكي أنكم غير تحققوا في هذا الملف ديال الحضانة. راه لا يعقل أن بنت مغربية تزادت طلعت هنا في المغرب يديها باها المكان مجهول، ما عارفاش انا بنتي فين غتمشي، بنت عند باقا ما كملتش 8 سنين. عباد الله، الناس، الجهات العليا، الله يرحم لكم الوالدين لما يشوفوا من حال ام راه الكبده. وزيد عن ذلك انه هو مزوج وعنده 3 الدراري، انا عندي بنت واحدة.